وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن بن علي والإمام المهدي وإمام المهدي ابن الحسن ابن الحسن حجج الله حجج الله وخلفاء الله وخلفاء الله وخلفاء رسوله